شكرا جزيلا. مساء الخير للجميع. ليس من السهل أن يقدم الإنسان في 15 أو 20 دقيقة ملخصا لتقرير يفوق 100 صفحة، ولكن حاولت، ولكم أن تحكموا فيما بعد، أن أشير إلى بعض الملامح لهذا التقرير الذي صدر سنة 2012 عن اليونسكو لكي نعرف كيف تنظر هذه المنظمة العالمية وكيف تقارب الموضوع حرية التعبير، حرية الاتصال، تغيير البيئة القانونية والتنظيمية الداعمة للإنترنت. اليونسكو طلبت من 5 ديال الباحثين جامعيين أكثرهم من جامعة أوكسفورد وغيرها أن يقوموا بهذا البحث، فأعطى هذه الخلاصات. التقرير موجود على الإنترنت بالعربية والفرنسية. عندما أخذت أشتغل عليه وجدت أن النسخة العربية، الترجمة العربية شيئا ما رديئة، فيها بعض الألفاظ لا تلائم، لذلك قلت سأبسط أمامكم المعطيات باللغتين لكي لا يقع خلط في الفهم. مقتطف من التمهيد. المرجع هو الميثاق التأسيسي لليونسكو، يقول إن المنظمة تعنى في ترويج تبادل الحر للأفكار بالكلمة والصورة، وجزء من هذه المهمة هو تعزيز حرية التعبير وحرية الصحافة من خلال أنشطة التوعية والرصد، واعتبارها عنصرا أساسيا في بناء نظم ديمقراطية قوية والمساهمة في الحكم الرشيد وتعزيز المشاركة المدنية وسيادة القانون. إذا منذ البداية هناك وجود ألفاظ سياسية مهمة مثل الديمقراطية وسيادة القانون. التأطير لهذا الكتاب يتناول بحثا شاملا حول تغيير البيئة القانونية والتنظيمية، واستعملوا عن قصد كلمة البيئة لأن الأمر مشعب جدا، سموه بيئة إيكولوجي جيريديك. بما أن الإنترنت شيء جديد نسبيا تقريبا 15 إلى 20 عام، وهناك عدد كبير من الفاعلين، فسموه البيئة القانونية. اليونسكو كمنظمة عالمية للتربية والثقافة والعلوم قررت أن تقوم بهذا البحث وتحاول أن تفهم ما يسمى حوكمة أو حكمة الإنترنت، لتعطي للدول وللفاعلين وللباحثين أداة مرجعية، يعني الإطار العام الذي يشتغل فيه هذا الحقل بكل تشعباته. التقرير يستطلع إلى الآليات القانونية التي أنشئت في بعض الدول. هناك دول متقدمة بالنسبة للأخرى، وسنرى أن بعض الدول التي أصبح فيها الوصول إلى الإنترنت حقا من أساسي حقوق الإنسان. التقرير يقول إنه في التقديم إن حرية التعبير ليست فقط نتيجة ثانوية لتغيير تقني، بل يجب حمايتها بتدابير قانونية وتنظيمية تقدر على الموازنة بين مجموعة متنوعة من القيم والمصالح المتعارضة في بيئة عالمية معقدة من الخيارات، وذلك فهو يدفع إلى المزيد من البحث والتمحيص، أضع الكلمات المهمة بالأحمر، في القضايا المتعددة الجوانب التي تحكم شروط حرية التعبير على الإنترنت. الميادين التي شملها التقرير هي 6 ميادين. مبادرات تقنية، كل ما يهتم بالجانب التقني. الميدان الثاني هو الحقوق الرقمية لدروا نيميريك. الجانب الثالث هو السياسات والقوانين الصناعية، يعني ما يهم الفاعلين بصفتهم شركات لها رأس مال ولها أرباح ولها مصالح كبرى. المستخدمون، يعني ما هو وجهة نظر ليزيتيليزاتور مستخدمين الإنترنت. السياسات وممارسات الشبكة والمعايير التي تؤطر الحكمة ديال الانترنت. واخيرا ما يسمى بالسلامه او حمايه الامن الوطني، لا سيكوريتي، فيها عدد كبير من الاوجه، من اخر حاجه هي حمايه الامن الوطني من التهديدات والارهاب الى اخره. هنا ننتقل الى نفس المفاهيم بالفرنسيه: les initiatives techniques, les droits numériques, la politique industrielle, les utilisateurs, la politique et les pratiques des réseaux, et enfin la sécurité. هذو الميادين التي شملها التقرير. الآن هناك جملة في نظري تستأثر بالاهتمام ويجب التوقف عندها. حرية التعبير ليست نتيجة حتمية للابتكار التكنولوجي.
بل يمكن أن تنقص أو تزيد بسبب تصميم سياسات وتكنولوجيات وممارسات والتي قد تكون في بعض الأحيان بعيدة كل البعد عن حرية التعبير. ونحن في هذا الإطار كما أشار الأستاذ العوني في إطار مزيد من الولوج إلى الإنترنت، ولكن في إطار إرادة السلطة العمومية لتقييد هذا المجال بفرض قانون لا يقبله العقل والمنطق. يعني الفكرة، وهذه الفكرة جوهرية في التقرير، أنه حرية التعبير يجب حمايتها من طرف المجتمع المدني ومن طرف الفاعلين والحقوقيين إلى آخره، لأن السلطة في كثير من الأحيان تحاول أن تقيد هذه الحرية. وسأعود في آخر العرض لأطرح فكرة شمولية عن التطور التاريخي الذي تأتي فيه هذه الطفرة التكنولوجية. الآن مضامين التقرير، جينا الآن المجالات. الآن مضامين التقرير يعني لي شابيتر ديال التقرير، طبعا ما نشوفوهمش كلهم بالتفصيل، ولكن هذوما العناوين: حرية الانترنت، حدود الترافع والبحوث، البيئة العامة لحرية التعبير، الاتصال بالانترنت، إعادة تشكيل الوصول، غنشوفوا الفرنسية هو لاكسي، المشاكل ديال لاكسي. في الفصل الرابع هناك تقنيات الانقطاع عن شبكات الانترنت، كيفاش السلطات ولا من غير السلطات تقوم بحجب الانترنت. وهناك في التقرير التفاصيل التقنيه لا سبيل الى الدخول فيها الان، ولكن اللي بغى يطالع من البحث يعرف شنو هما التقنيات اللي كتستعمل. والتقرير يوصي بفهم هذه التقنيات التي تسمح بالانقطاع الجزئي او الكلي عن الانترنت. الفصل الخامس: ممارسات واتجاهات وطنيه ودوليه، فين وصل العالم في هذه الممارسات. الحمايه القانونيه والتنظيميه للحقوق الرقميه، ونحن في صلب الموضوع. الفصل السابع: التنميه الاقتصاديه والاستراتيجيات الصناعيه، هو كل ما يتعلق بالفاعلين لكي يجعلوا الانترنت يعيش، سواء كانوا فاعلين تقنيين او فاعلين اقتصاديين. المستخدمين في الفصل الثامن: تنظيم المستخدمين المتصلين وغير المتصلين او اكسي اون لين او لين. حريه الانترنت، حدود الترافع والبحوث. فصل كامل على القضيه ديال السلامه ولا الامن، ناخذ بعض الالفاظ، والملخص والخاتمه. نفس المصطلحات التي انشغل عليها الباحثون الذين قاموا بهذا البحث. وربما احنا مولفين بالالفاظ الفرنسيه اكثر من المصطلحات العربيه لانها ليست متداوله كثيرا وقد يقع فيها شيء من اللبس. المستخدمين، les utilisateurs, la technologie, les conditions الى اخره. مستعملين بحال ليكولوجي ديال ليبرتي ديكسبرسيون ما مولفينش بزاف. بعض الملامح اللي قلت الدول التي لها سبق في الميدان. 2010 في فنلندا تم الاعتراف بانها اول دوله تجعل الانترنت حقا اساسيا من حقوق الانسان. لم يعد طرفا لبضعه افراد او لمن له القدره الماليه، بل اصبح حقا حقوق الانسان. 2010 كوستاريكا، المحكمه الدستوريه، هذا ماشي الجهاز التنفيذي، المحكمه الدستوريه حكمت قالت بان الانترنت حق اساسي لمواطنيها، وكلفت الحكومه بتوفير اتصال عالمي بشبكه الانترنت للجميع. واخيرا في استونيا واليونان ضمن البلدان الاولى التي اشترطت على ان الدوله لديها التزامات قانونيه لتوفير الوصول الى المعلومات والخدمات الالكترونيه للمواطنين. هذه بعض الامثله للدول التي سواء السلطه او السلطه القضائيه تفرض ان يكون الوصول الى الانترنت حقا للجميع بدون تمييز. الآن سأعرض عليكم بعض الجداول التركيبية للطابلو سينثيتيك ديال خلاصة التقرير التي تبين مدى التعقيد ديال الموضوع
والفاعلين les acteurs والرهانات التي اشتغلنا عليها les acteurs et les enjeux. واحد 4 ولا 5 ديال الجداول التركيبيه. الوغ سواء ندوزو لكم بالعربيه الصوره الفرنسيه بحال هكا. انا كنفضل انا الصيغه الفرنسيه لان الاخر فيها شي الفاظ غير واضحه. الوغ كيفاش كنقراو هاد لي طابلو؟ دابا في لي droits numériques على اليسار نقولوا les enjeux, la liberté de connexion, quels sont les acteurs principaux et puis les stratégies. J'ai mis en rouge des parties qui me semblent mériter plus d'intérêt que d'autres et qui nous concernent en tant que société civile. Par exemple, en termes de liberté d'expression, parmi les stratégies et les objectifs, la dénonciation des pratiques. Parce qu'au fond, des pratiques, des lois et règlements qui portent atteinte à la liberté d'expression et nous sommes en plein dedans. C'est pour exprimer que nous ne sommes pas à côté de la plaque. Et que qui doit faire ça? Eh bien, les MINUSCO, c'est les militants de la société civile, des droits de l'homme, les organismes de presse et des médias. Au niveau de l'égalité, alors les stratégies et les objectifs, c'est tous les efforts visant à rééquilibrer la couverture de l'actualité. La décentralisation de la production des nouvelles. La décentralisation de la production des nouvelles. اليوم ما بقاش كل شيء ممركز. أصبح الصحفي يقدر يكون في أي مكان ويصور ويسجل وينتج المادة الإعلامية. La lutte contre la domination des groupes de médias mondiaux. Je rajouterai aussi des groupes nationaux, qui sont parfois des groupes publics et qui n'ont rien de national. Ils sont là pour faire de la propagande. Officielle. Publique et officielle. Officielle, absolument. Et des inégalités sur le plan de la production et de la consommation. Liberté de l'information, élaboration de lois et de politiques facilitant l'accès à l'information et pas limitant l'accès à l'information. Gouvernementale et publique. Je dirais l'information gouvernementale et publique. هنايا الجدول يتعلق بالاهداف ديال الصناعه يعني لي زاندستريال. ربما نشوفوا غير وحده منها. تنظيم حقوق الملكيه الفكريه السطر الثاني. تطبيق حقوق النشر والتاليف. كنعرف بلي هذا هو ميدان فيه من التعقيد ما يكفي حول حقوق المؤلف وحقوق شكون اللي كتب وشكون اللي خدا وشكون اللي دار عنف ولا ان ارتيكل الى اخره. وحنا عندنا شي شويه الفوضى في هذا الشيء هذا في المواقع الالكترونيه. الناس كياخذوا مقالات بلا ما ينقلوا شكون المصدر الى اخره. هنا اخترت seule ligne concernant la concurrence. Alors, les efforts doivent être faits tendant à promouvoir la concurrence et réduire la concentration des infrastructures. Les fournisseurs d'accès à Internet et les fournisseurs de réseau ne doivent pas avoir une position de monopole ou de quasi-monopole. احنا شفنا كيفاش القضيه ديال موقع لكم بسرعه البرق عندما تم اتخاذ القرار بحجم الموقع تم اتصال بالإنرتي الوكاله التي في نفس الليله وكان الفعل كبير اتصلت باتصالات المغرب وبدون لا امر قضائي ولا اي شيء من هذا القبيل تم حجم الموقع وما عندنا دير. صعب ندوزو على جميع عندنا شويه الوقت ماشي طويل ولكن هذا باش نعرفوا شنو هما الملامح ديال المواضيع اللي تناولها هذا التقرير وهو موجود اللي يبغى من بعد نشوفوا بتفصيل. La liberté d'expression. On a toujours dit la diffamation. Se tourner vers les juridictions plus souples en matière de diffamation. Faciliter ou rendre plus difficile les actions en diffamation. La diffamation elle est toujours à double tranchant.
soit la loi est souple parce qu'elle protège la liberté et on tolère qu'il y ait des paroles parfois blessantes, mais si on est trop serré, c'est contre la liberté d'information. C'est contre parfois la liberté d'expression, ou contre des gens qui sont au pouvoir, ou qui ont des positions dominantes, etc. Donc il y a un équilibre à trouver. ما هو القتل الموجه؟ أين يبدأ القتل؟ وهذا من مشاعرنا القانونية. Les incitations à la haine, identification des auteurs. Là, le plus difficile, c'est d'identifier les auteurs parce que Internet est un domaine qui permet quand même beaucoup d'anonymat. C'est-à-dire العمل بدون هوية. Restriction au niveau des moteurs de recherche, inspection de paquets techniques des messages, etc. Donc là, il y a un ميدان البحث تقني وقانوني. Alors, في الجدول السابع استراتيجية centrée sur l'internet. هنايا ملاحظة مهمة بزاف تتعلق بالحكامة الانترنت. Accroître ou limiter l'indépendance des fournisseurs d'accès à Internet à l'égard des pressions des pouvoirs publics ou d'intérêts commerciaux. يعني هذوك اللي كيوصلوا انترنت للناس ما خصهمش يكونوا تحت ضغط السلطه العموميه او تحت ضغط مصالح تجاريه ذات الاحتكار. واخيرا en matière de sécurité, جوج ديال الملاحظات. Lutte contre la radicalisation, bon, les groupes, les individus, etc. Alors, les efforts, c'est quoi? Les stratégies. Repérer les individus et les milieux promouvant les idées radicales. Terrorisme, la haine, etc. Diffusion d'informations et d'idées de nature à contrebalancer ces positions radicales. Donc, on a dit le توجه أن الفكر يحارب ولا يقاوم بالفكر. الفكر الإقصائي، الفكر الإرهابي من الصعب أن تكون محاربته فقط بالقمع، بل بتشجيع الفكر المتنور المعتدل الديمقراطي. وآخر سطر sécurité nationale et contre-terrorisme. Les efforts doivent être là pour prévenir ou détecter les tentatives d'atteinte à la sécurité des systèmes informatiques, ça c'est un aspect technique, des sites et des services. يعني كاين اهتمام بهذه القضيه ديال الارهاب. الان سنصل الى توصيات ديال التقرير. كاين 15 ديال التوصيات نصيفط عليكم هنا درتهم بالعربيه والفرنسيه باش مواصله الجهود الراميه الى توسيع الانتشار العالمي للانترنت. توسيع الانتشار يعني التقني لكي يصل الناس في جميع الاماكن يكون عندهم وصول الى الشبكه. ثانيا وهذا مهم جدا الاعتراف بالانترنت كفضاء جديد للدفاع عن القيم الديمقراطيه. وانتم تعلمون ان الربيع العربي ما كان ان يكون لولا الدور الكبير الذي لعبه الانترنت والفيسبوك واليوتيوب. استئناف وتعزيز النقاش حول النماذج التنظيميه المناسبه. النماذج يعني لي موديل، ان الناس عاد كيقلبوا كيفاش يلقاو لي موديل دو ريغلومونطاسيون. تقويه وتوضيح الاليه الدوليه لتدبير الانترنت. تدبير الانترنت هو لا غوفرنونسمون ديال الانترنت. كاين واحد المؤسسه سميتها نيكان هي اللي كتكلم به، هي اللي كتعطي للبلدان البوان ما ولا بوان اف ار داك اللي تيكون بعد لو نون دو دومين، وهي اللي كتحكم في هذا تدبير الانترنت. ولكن توصيه ديال اليونسكو هو انه تدبير الانترنت ما يبقاش ممركز عند واحد العدد قليل من المؤسسات. تحسين مراقبه تصفيه الانترنت. التصفيات هو الكونترولي لو فيلتراج. الفيلتراج هو ملي كان اللي واحد الفاعل تقني كيقول لك جميع الافلام ولا الشريطه اللي فيها واحد النوع من الصور ما غتبقاش، جميع
النصوص اللي فيها واحد اللفظه ولا فيها واحد الاسم ولا فيها كذا ما يبقاش الى اخره. وهذا من اليات الرقابه، كتكون مره باينه وكتكون بعض المرات ما بايناش. الفلتراج parfois il est très très insidieux. Donc il faut contrôler le filtrage de l'internet pour que ce filtrage devienne plus transparent. دائما في اطار الاقتراب من النموذج الديمقراطي استيعاب تطور مواقف وانتظارات الجمهور. يعني ان القوانين والترسانه القانونيه لا يجب ان يصنعها موظفون في الادارات فقط، بل يجب ان يكونوا في تفاعل واستماع الى الفاعلين والى المجتمع المدني والى المستعملين والى الصحفيين والى الملاحظين الى اخره. احمد انك تدوز في الملاحظات بلا تعليق باش نربحوا. رصد وتوثيق ونشر المبادرات القانونيه والتنظيميه، نشر يعني كل ما انتج في العالم يجب نشره. تشجيع التشاور مع المواطنين واشراكهم في اتخاذ القرار. نشر الممارسات الجيده لكي يعلمها الجميع انها ممارسات في بلد ما. تعزيز المواقف المتوازنه لكي عوضا عن المطلقه على الصعيد الدولي. تتبع تقنيات التصفيه وقطع الاتصال لكي يفهم الناس والمستعملون كيف يعرفوا ذلك. تشجيع اتخاذ الشركات لاتخاذ تدابير واجراءات مواطنات دي كومبورتمون سيتويان. واخيرا تحديد النقط والقضايا الجوهريه وتشجيع النقاش حولها. توسيع المساهمه في حكامه وتنظيم الانترنت وتعزيز جميع البحوث الاضافيه. ماذا نستنتج من هذا كله؟ اولا ان اليونسكو مهتمه بموضوع تقنيه التواصل على الانترنت. ثانيا ان التقرير يتناول الابعاد المختلفه للموضوع ويبرز انه معقد جدا. ثالثا ان التكنولوجيا تساعد على اتساع مساحات الديمقراطيه والشفافيه. التكنولوجيا لا تكفي ولكن تساعد بصفه جوهريه. رابعا ان التكنولوجيا وحدها لا تضمن حريه التعبير. خامسا ضروره استمرار اليقظه والرصد والبحث امر ضروري. واخيرا مشاركه المواطنين والمجتمع المدني في النقاش والقرار امر واجب. هنا ساخلص الى تصريح قام به الوزير الاول البريطاني السابق غوردون براون عندما زار اوغندا بعد ان غادر منصبه. قال انذاك وهذا مضمن في التقرير: Je crois sincèrement que le développement rapide de l'accès à l'Internet en Afrique pourrait transformer la manière dont les Africains commercent, s'instruisent et demandent des comptes à leurs dirigeants politiques. شكرا على انتباهكم، ولكن عندي واحد الملاحظة غنزيدها. نحن نعيش طفرة حضارية بما حدث في ميدان التواصل وما يحدث منذ بضعة عشرات السنين، يعني سنوات نقولوا، مع التليفون أصبح الهاتف الجوال، مع الانترنت، مع الفيسبوك. هذه الطفرة تساهم بشكل كبير في اتساع رقعة الحريات، وهذا شيء لا رجعة فيه، ويجب أن نقارنه كما ورد في كتاب الأستاذ حسين المجدوبي بالإسبانية حول الربيع العربي، حيث خصص فصل كامل حول العلاقة بين التكنولوجيات والتحولات السياسية. تقول، وهذا شيء أصبح بديهي، أنه هذه الطفرة التي نعيشها لا يمكن لأي قوة سياسية مهما كانت قوتها في القمع أن تعود بها في الوراء. والمقارنة هنا سأريكم هذه الصورة ديال ما حدث منذ 5 قرون، والعالم سيحتفل أعتقد في 31 أكتوبر 2017 بمرور 500 سنة على هذه الوثيقة. هذه الوثيقة هي التي نشرها مارتن لوثر يوم 31 أكتوبر 1517 عندما ثار على الكنيسة الكاثوليكية آنذاك. كانت هذه الوثيقة جاءت بضعة سنوات بعد اختراع المطبعة، ولولا المطبعة آنذاك لما وجد شيء اسمه المذهب البروتستانتي والإصلاح الكنيسة. يعني المطبعة آنذاك ساهمت في تغيير جوهري في التاريخ العالمي، في
في التاريخ العالمي كله. اليوم نحن نعيش بفضل الانترنت تقريبا نفس الشيء. هذه طفرة حضارية في حياة الإنسان ستساهم في توسيع ميدان الحريات، ولذلك فالدول التي تحاول قمع الحريات ومنها المغرب فهي مخطئة، لأن منطق التاريخ يمشي في اتجاه واحد ولا يعود إلى الوراء. وشكرا لكم.